Estoy buscando una chica tranquila que tenga buenos sentimientos, que se presente con hoja de vida para ver si con ella me quedo. La necesito. Quiero una chica, quiero un leal, quiero una mujer que sea muy especial, quiero una dama que me sepa amar, y que se sepa menear, oye. Quiero una chica, quiero un leal, quiero una mujer que sea muy especial, quiero una dama que me sepa amar. Oh, yeah. قولي لي. ولكن اشنو بغيتيني نقول لك؟ انا بغيتك تعيشي معايا، بغيتك تعيشي معايا كولومبا. ريكاردو واقيلا ما عرفتش اشنو. انا عارف مزيان اش كنقول كولومبا. ما عمري في حياتي ما كنت متاكد بحال هكذا. البارح ملي شفتك ناعسه مع اليسيا قلت صافي لقيتها، لقيت المراه اللي انا محتاج ليها في حياتي. دابا انت اشنو بغيتي؟ شريكه لحياتك ريكاردو ولا ام الاليسيا؟ انا ما بغيت والو، ولكن دخلتي لحياتي. فكري في هادشي، خلينا نجلسو نهضرو. يلا نخرجو هاد الليله وندويو شويه. ريكاردو لا. كولومبا. كولومبا، اش اخبارك ريكاردو؟ اش اخبارك مسيو خينارو؟ المهم انا خصني نمشي. كولومبا، انت اهم حاجه وقعت لي من النهار اللي رجعت للشيلي. غادي ندوز من وراك هاد الليله. لا بابا ما تقول والو عافاك. دوري شوفي فيا، قولي لي يلا جاوبيني دابا، شنو هاد الاهتمام ديالك الزايد بنت ريكي؟ ومن امتى كنتي كتهتمي بالدراري الصغار؟ ما عرفتش، كنظن باللي هادشي متعلق بالسن. يمكن في الايام الاخيره من عمري وليت محتاجه نعطي الحنان ديالي لشي واحد. انا عايشه بوحدي في هاد الدار كاتالينا، كنحس بالوحده. معلوم. ودابا اليسيا هي اللي غادي تحظى بهاد الحب ديالك كله، ياك؟ وشنو المشكل في هادشي؟ ملي جات ديك البنيته الصغيره حيات فيا واحد الاحساس ماشي عادي، ما عرفتش فيها شي حاجه ماشي عاديه. كنظن باللي كنعطيها داكشي اللي كان ممكن نعطيه لك انتي، كون ما كانش بسبب هذيك الام ديالك كاتالينا. ما تجبديش ماما عافاك. ولكن بنتي واش ما شفتيش كاع داك الضرر اللي تسبات لك فيه؟ راني دفعت الثمن غالي على داكشي اللي دارت ماما، ولكن راني دفعته بوحدي وبلا ما نتشكى. ولا انا وليت هكا حتى واحد ما شغلو فيا. راكي غالطه كاتالينا، حيت بهاد الحاله اللي انت فيها كتعاقبي بزاف د الناس معاك. توماس، السلام. شنو كدير هنا؟ والو، كنت باغي نهضر مع اندريا. وعلاش ما تدويش معاه في الوكاله احسن لك؟ لا ها؟ حيت هذا امر شخصي، داكشي علاش جيت. المهم هي ما كايناش، خرجت. وانت باش عرفتي هادشي؟ حيت هي فطرت معايا ومن بعد خرجت. واش بيناتكم شي حاجه؟ انا هو ال gynécologue ديالها. لا ماشي هادشي اللي كنقصد، انا كنسولك اشنو بينك وبين اندريا. فهمها كيما بغيتي، لكن هادشي غيساعدك باش تخرجها من بالك. انا ما فهمتش علاش كتهضر. انت راك فاهمني مزيان علاش كندوي. توماس، خاصك تعرف بلي مراتك راه حامله، راك غادي تندم بزاف. وانا كنقول لك هادشي حيت انا عارف مزيان علاش انا كندوي. انت ما جاوبتينيش على السؤال ديالي، اشنو علاقتك معاها؟ هادشي كيتوقف على الراي ديالك انت. سلام عليك. ليوناردو كن قوي، ليوناردو عافاك تهدن، هادشي دغيا غيفوت. دابا تشوف، راه عائلتك محتاجين لك هاد الساعة. ايوا كن متفائل وما تفقدش الامل. شكرا حيت كتسانديني يا ماما. شنو بغيت نقول لك؟ انا حاسب براسي فاشل. لا معلوم، لا انت ماشي فاشل، انا كنعرفك مزيان، ما عمرك ما كنتي فاشل وما عمرك ما كتستسلم بسرعة، بالعكس حنا كلنا فخورين بك ولدي. بصح. ايوا شكون مثلا؟ ماكا ها هي مشات تسكن في دار اخرى، وناتشو غيكون كيكرهني حيت ما يقدرش يشوف صحابو في المدرسة اللي ما بقيتش قادر على المصاريف ديالها. وتريني يا ماما، بصراحة كنحس براسي حشمان ملي كتدخل الدار وهي عيانه بزاف من الخدمة. بابا ناتشيتو، اليوم انا اللي غادي نوجد لكم الفطور، عجبك الحال؟ غنمشيو لل parc اليوم بابا من بعد. ما عرفتش. اوه مزيان، هذه فكرة مزيانه، راك محتاج لهذا الشيء. نتوما بزوج غتمشيو لل parc، واخا؟ صافي واخا، يلا نمشيو. قولي لي يا مدام تريني، فين بغيتي تنزلي؟ ما عرفتش، كنظن باللي هذيك العمارة فيها بزاف د المكاتب، حيت مشيت للمكتب ديال واحد صاحب راجلي البارح وما تقدرش تصور الموظفات شراو من عندي كلشي، معلوم حيت ما عندهمش الوقت يمشيو يتقداو من les magasins، خداو كلشي. بغيت نقول لك واحد الحاجة. قول. انا ما عرفتش كتبقاي فيا ملي كنشوفك هازه هاد les valises كلهم. المهم ضروري ندير هاد الشيء. وزيدون نقول لك واحد الحاجة، ما عمري ما ركبت في شي طوبيس من قبل، ودابا ها انت كتشوف راني تلفت وما بقيتش عارفه حتى العنوان منين. المهم راه ماشي مشكل، راه كاع الناس كيتلفوا وكيتوضوا. اسمح لي يا اخي نارو. الو، سلامه كولومبا. نعم حبيبه. انا ما متيقاش هاد الشيء، ولكن هاد الشيء راه ممتاز. ولكن كيفاش درتي يا حبيبه؟ اي معلوم. حبيبه ما عرفتش كيفاش غنشكرك كولومبا. معلوم غادي نعيط دابا لناتشيتو باش نقول ليه هاد الخبر، كان مشوش بزاف على قبل المدرسة. شكرا حبيبه، عمري ما غادي ننسى هاد الشيء، شكرا بزاف. بنتك مسيو خينار الله يعمرها دار. عارفه مدام تريني، انا كنت ديما عارفها. الله، حسيت بواحد الراحة. ليا اشنو ظهر لك الا عيطت لشي شيفور ديال الطاكسي باش هكذا يديك العنوان فين غادية بلا ما نبقاو ندورو بلا ما توضري عاوتاني؟ ليا انا؟ أيه. ولكن واش كتظن بلي انا ما نقدرش نخلصو؟ لا، ولكن عافاك انا ما دويتش لك على الفلوس. لا، ملي تحسن الامور ديالك ديك الساعة خلصيني بشوية بشوية. خينارو شكرا بزاف. انت ما كاينش بحالك، وكيظهر لي ان هادشي عندكم في العائلة ديالكم. انت راجل ظريف بزاف اخينارو، شكرا بارك الله فيك. واش كدوي بصح؟ انا بغيت نولي مربيه منين نكبر. بصح؟ عجب هذا، ما عمرني ما سمعت شي بنيه كتقول هادشي. انا كنعرف نطيب مزيان، اللي كيعزيز عليه طيابي. بصح؟ قولي لي واش بصح سافرتي بزاف؟ داكشي زوين. سافرت بزاف المرات. مزيان، احساس زوين ان الواحد يشوف بزاف ديال البلدان ويتسارى فيهم. ما كرهتش حتى انا نسافر بزاف. داكشي زوين ما نقولش لك، ممتاز. يمكن حيت الحياة اللي عشتها أليسيا كتفكرني بزاف بيك. حياتك كلها فوضى وفيها بزاف ديال التنقلات. هاد البنت فرحانة بالطريقة باش هي عايشه. ما عرفتش، ما جرباتش حياة مختلفة بحالك. ملي كنشوف أليسيا مع باباها بوحدهم كنبقى نفكر كيفاش كانت حياتك مع ولدي بجوجكم غير انتي وياه. كنتو بحال ريكاردو وأليسيا. شوفي، عرفتي شنو جدة؟ إلا انتي مهتمة بحياة أليسيا أنا ما كيهمنيش. الحاجة الوحيدة اللي تقدر تهمني من هذيك البنت هي باباها. هاد الشيء اللي بغيت.